سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا هذا الفيديو، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد و vlog جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبيباتي، ان شاء الله كل وحده تكون فرحانة، تكون bien، بصحة مليحة. Alors على بالي بلي طولت الغيبة، وعلى بالي كل خطره نوعدكم بلي نحط لكم des vidéos وما نطولش عليكم الغيبة، لا غالب يعني كل واحد وظروفه. الهدف تاعي من هذا ال vlog اني باش راح نوعدكم نقول لكم بلي رجعت 100%، mais راح نحط لكم من داك هكا des vidéos ونطلع عليكم parce que vraiment vraiment توحشتكم يا البنات. Alors هذه هي البنات، في هذا ال vlog راح ن partager معكم خرجه، شريت معكم ماعين، يعني حطيت لكم هنا وصفات، لكن ماشي نعطيكم الوصفة البنات، ما عدا راح نعطيكم le lien تاع الوصفة من جبتو، parce que ما كانش عندي هذاك le temps اللي نصور فيه la recette. Alors راني يعني active البنات في التيك توك، راح نخلي لكم تيك توك تاعي هنايا، parce que déjà التيك توك les reels تاعو يعني ما فيهمش ال montage et tout، mais اليوتيوب راح يدي لي بزاف من الوقت، mais هكا وقلت نطلع على حباباتي. وللامانة هذا ال vlog يعني راه من كل نهار شوية، يعني صورت لكم من كل فن شوية. Alors حبيباتي بديتها لكم بالنهار الصباح، كنت شربت قهوتي، كان عندي واحد الشغالات هكا في الميكرو كنت خدمتهم. Après خرجت انا وخرجت الصباح كيما كالعادة، رحت للخدمة، يعني خدمت خدمتي. Après تفاهمت انا واختي وماما نروحو نخرجوا، مادام يقرب رمضان وراكم عارفين البنات مع ماعين et tout، لازم هنا ولفنا هذاك رمضان نشرو حاجة، كون ما نشروش حاجة تبان حاجة bizarre، parce que هنا عادات الجزائريين كيما هكا ما عندناش كيفاش نديرو. Alors كنا شرينا غير هكا quelques trucs، يعني ماشي شرينا حاجة راح نستعملوها ولا يعني مهم للفعل كيما نقولوا البنات. Alors اول حاجة كنا رحنا درنا في البلاد البنات، ما صورت لكمش للاسف. ومن بعد رحنا عند لافيتا، هذا البنات جاي من البوتيك تاع coiffeuse تاع فتيحه بالحمري، يعني من جيت la ligne تاع ميسوم مستغلمين يعرفوه bien sûr. كنا رحنا فطرنا عنده. شوفوا يا البنات يبيع واحد les sandwichs الله يبارك، التاكوس تاعو bien، les sandwichs تاعو شابين. بالنسبة للبيتزا ما يبيعش البنات، mais les tacos تاعه شابين، même les sauces تاعو، يعني من تاكلي ساندويش يعني مشمخ، مش هذاك الساندويش الناشف، و même bon prix البنات، يعني يبيع les prix raisonnables. بالنسبة هنايا شا كنا commandينا، كل وحده واش commandات. كان لي commandات سكالوب، كان لي commandات شاورما، يعني كل واحد واش commanda. L'essentiel البنات هذا بزاف يبيع عفايس شابين. Alors اذا فتوا من جهته ولا روحوا بدلوا وذوقوا شوية، يعني كل خطره نوري لكم بلاصة هكا باش تدو des idées en même temps، يعني اي وحده تبحر لها مثلا جاية hors ولاية ولا جات هكا بعيدة باش تلقى محلات هكا تفطر عندهم البنات. بالنسبة la page ما عنديش la page تاعو، alors غير partagيت معكم exact وين جاي. هذه هي البنات. من بعد ما فطرنا البنات رجعنا للدار bien sûr. بالنسبة واش شريت راح ن partager معكم كامل واش شريت. قلت لكم حفايس غير خفاف البنات، وكما راكم تشوفوا البنات والماعين راهم غلاو دائما في ال moment تاع من يكون رمضان يغلاو الماعين، ما عرفناش علاش، يعني كانوا ناقصين ومن بعد زادوا. Alors هنايا profitينا l'occasion، كان ديكولوكس داير promotion، رحنا عنده، كان خصني service، كنت شريت service تاع القهوة. شوفوا البنات بزاف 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 شباب. هو من قبل كنت نشوفوه في ال prix 800 900 حتى وصل المليون وشي حاجة. Alors انا ما كنتش شريتو مليون ولا 800، كان داير promotion شريتو 500 البنات. شوفوا واحد ال prix تاعو raisonnable، عجبني بالبزاف. Même décor شباب، كان عنده عندي صوالح doré كنت partagيتهم معاكم من قبل في اليوتيوب البنات. قلت وعلاش علاه ما نكملش الماعين تاعي، يعني انا باش نشري كلشي بدفعه، راكم عارفين البنات كلشي راه غالي، من داك كنت نشري حاجة، من داك كنت نشري حاجة، يعني باش نكمل كامل ال service تاعي تاع ال doré. كنت شريت هنايا الفناجل الصغار والفناجل الكبار البنات. Même هنا كيما راكم تشوفوا شريت هادو، سمحوا لي البنات على الصوت، كنت شريت هذا ال plat تاع القهوة، je pense خلصتو 25 كيما هكا البنات. هذا ماشي زداج ولا هذا بلاستيك. ثاني كنت شريت هذا الخدمي ب 5000، يعني قلت لكم شريت غير حفايس اخفاف البنات. كيما كنتم تشوفوا شريت هذيك الباتينه، كان خصني مساسك تاع الحوايج ثاني كنت شريت. وشريت ثاني البنات les ramequins تاع ال flan. شوفوا ما نقولوش رمضان وما كاش اللي تتفكر les ramequins تاع ال flan، يعني كل عام نشري، كل عام نشري ونحس خصني لازم نشريها، مانيش عارفه هي عندي في الدار بصح نحس باللي خصني هادو les ramequins، مانيش عارفه est-ce que نتوما كيفي ولا لا. لا؟ اللي كيفي تخلي لي في ال commentaire. Alors كيما كنتم تشوفوا ثاني ستهم دايرين promotion 40000، 6 ب 40000. شوفوا بزاف شابين البنات، كنت شريت انا 12 باش en cas يجيك ضياف ولا يعني ما تحطيش نص وتخلي نص. وهادو بالنسبة للبنات يعني تقدروا تحطوهم لضيافكم، يعني حاجة بريستيج، وتقدروا تحطوهم يعني للدار. للامانة انا شريتهم غير للدار، يعني تاع toujours وتاع الضياف وحدهم، بصح en cas هكا ولا جاونا ضياف كتر نحطهم، يعني البنات راهي حاجة بريستيج عادي. وهنا جيت البنات باش ن partager معاكم ال cadeau اللي كنت درتو لصاحبتي. قلت لكم البنات ال cadeau اللي كنت درتو صاحبتي باش نعطيكم هكا les idées، اي وحده تبغي مثلا دير cadeau صاحبتها بحرت لها. Alors هذه هي كل خطره هنا تبحر لنا، قلت ن partager معاكم وعلاش لا باش تدو افكار. كنت درت لها بارفان، كنت درت لها بيجاما في هذيك الباج مع البلغه تاعها. Alors بغيت سامي يكون كيف كيف البنات. En même temps كنت خدمت لها هادو bouquet de chocolat عفوا، كنت خدمته عند ليس ديليس دولينا. شوفوا تخدم واحد الشيكولا يا البنات، واحد الكاطو ما شاء الله. راح نخلي لكم la page تاعها هنايا en cas واحد يبغي يخدم ولا البنات يروح عندها. البنات هذا مشي pub، كنت خدمتهم بدراهمي، بصح حاجة اللي عجبتني c'est que انا معاملتها ما شاء الله و même تخدم. وهنا شحال زعما نخدموا عندها مشي اول مرة، c'est pour ça اللي راهي intéressée من مستغانم ولا hors ولاية ت contacter ها وهكا باش يعني تبغي تصنعي ولا تبحر لك تلقاي عندك على الاقل compte يخدم هادو الصوالح. ومن بعد البنات كنا ختمناها هنايا بحشه خفيف ظريف، كنت درت لهم la soupe، كنت درت لهم هذا tacos. Dommage البنات ما صورتوش معاكم. شوفوا هذا ال recette تستاهل باش تجربوها. راح نخلي لكم le lien في صندوق الوصف. بالنسبة لصندوق الوصف اللي ما يعرفوش البنات اضغط على العنوان يخرج لك صندوق الوصف هكا باش تدو هذه الوصفة. يعني انا درتها كيما راهي البنات، ما درت حتى لمسه من غير الحشو اللي انا كنت غيرت فيه. Dommage ما قدرتش نصورها لكم للاسف. Alors نتمنى تجربوها parce que vraiment vraiment بزاف يجي بنين وتاكوس يهبل، يعني من العجينة من la farce، يعني بزاف هايل، والصورة راهي تعطيكم حقها. دوك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، ونوعدكم ان شاء الله ما نوليش نطول عليكم. ودوك ما عليا غير نقول لكم bye bye.